أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون ما شاء الله وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. ما شاء الله. إنا كذلك نجزي المحسنين. الله إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. الله أكبر. اللهم زد فزد. ما شاء الله سبحان الله. إنا كذلك نجزي المحسنين. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ما شاء الله. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. ما شاء الله. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله ما شاء الله. العظيم. تبارك الله. الله أكبر. اللهم زد فزد. لا भाई चाय काम कर गए वहाँ
بسم الله. لا